اهلا بيك، سلمي سلام حار على الباشا. هو الروح والرية، كل الناس عارية. هو الروح والرية، كل الناس عارية. انت تتدلل علي يا باشا. العفو. آلاء افهميني. خلص خليهم هم يفهموك زين. دكتور خذ راحتك على الاخر. اوي حاش بيها عيني ام العفوان، شو كله افتهمتك وما افتهمتني، شنو خالة؟ عفوا، مدى افهم سبب هذه الزيارة الميمونة، اكيد مناسبة سارة مو؟ ها شنو باشا خالة، يعني جيتنا ما فرحتك، يعني انت باشا تتدلل علينا، تريد نحيي لك حفلات، حتى غنى اعرف اغني. يا سلام، انت ظريفة فعلا. خالة خالة منو ظريفة؟ يعني انت اكيد ما نسيتنا طبعا. انتم مو العائلة الكريمة اللي جيتوا بالعزيمة وقمتوا لي بالواجب بالقهوة؟ احنا العائلة الكريمة باشا، وبصراحة يعني سمر قالت لي خالة حورية الباشا مبين عليه كلش لطيف ويخبل يجنن واريحي، وبصراحة مبين عليك ابن اصل. تسلموا لي. خالتي قالت هو غريب بهاي المحلة ومتعوب والله يساعده على هالعالم هاي. قلت لها خالة شلون يصير؟ مو بالحيف، احنا موجودين ونخليه يتعب، اصلا هو اريحه وهنيه واسعد قلبه ويتدلل علي. انت الدلال وعز الجمال، واني فرحان بكم هواية. شو تشربون؟ كوكتيل عصير باشا. اني شاي سنجين مهيل. وشو تسوين بالمهيل؟ كوكتيل. مثل خالة مثل خالة. تأمرون، واني هم اشرب كوكتيل. تاخذون ماكنتوش؟ شنو يعني؟ شوكولاتة. شوكولاتة يا سلام. هات خاله بالجنطه بالجنطه. خاله اجيبي، خاله اكلي الشوكولاتة حتى زين السهرين للصبح. اي خاله اي. يا اهلا وسهلا.